اليوم اول ما طلعنا الصبح للشغل كان عندنا تطبيق العتبة مال هذا الباب. بعد ما كملنا الارضية كاشي، جبنا البايات واشتغلنا هذه البايه اللي صايرة بالمدخل مال البيت. وهنا بعد ما اخذنا القياسات وحضرنا الخبط مالتنا، بلشنا بالشغل. طبعا اللي يسال عن نوعية البايات، هذه البايه المرمر الايراني، واشتغلنا المراية مالتها الجالكسي الاسود. المهم، مثل ما تشوفون قدامكم، بعد ما كملنا هذه البايه اللي مدخل البيت، هسه راح نقعد هاي البايه اللي يصير بمدخل الاستقبال. طبعا اخذنا القياسات مالتها وقعدناها بهاي الصورة مثل ما تشوفون قدامكم. طبعا اهم شيء هي هذه البايه اللي صايرة بالواجهيه، اي واحد يجي يشوفها ولازم يصير منظرها حلو. وطبعا احنا هنا قصيناها مثل ما يريد ابو البيت، ونفس القياس اللي قال لنا عليه اشتغلناها بهاي الطريقة نفس ما رادها ابو البيت بهذا الصورة وهذا الشكل. طبعا بعد ما كملنا تطبيق بلشنا بالتنظيف، واهم شيء هو بالشغل التنظيف. بعد ما كملنا العمل مالتنا لازم ننظف المكان اللي اشتغلنا به. المهم، مثل ما تشوفون قدامكم، هذا الشكل النهائي للبايه. طبعا هنا وصلنا للنهايه، واللي اتمنى منكم تسوون لايك ومتابعة على الفيديو، واللي عنده اي استفسار او ملاحظة يكتب لنا بالتعليقات. بس لا تنسون اللايك على الفيديو على مود يوصل لاكثر عدد من الناس، وتحياتي لكم.